بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي مشاهدين قناة حامد محسن الأعزاء، نلتقي من جديد في فيديو جديد ومراجعة لاستشوار الشعر تورنيدو 3800. ده الاستشوار اللي معانا. الاستشوار طبعا صناعة صيني، خامات عالية، كفاءة عالية، موتور العمر، موتور قوي، حاجة محترمة جدا، تقنية لمحلك لبيتك. تورنيدو دي عبوة البيع من مختلف الاتجاهات. لو عجبك الفيديو اعمل لنا لايك واشتراك في القناة، اضغط على الجرس، علم على علامة الكل عشان يوصل لك كل فيديوهاتنا. ما تنسوناش يا جماعة في اللايك والشير والاشتراك في القناة. مبدئيا نراجع البيانات اللي مكتوبة على عبوة البيع. هنا بيقول لي ان اللون احمر واسود اهو، ده لون الاستشوار الاحمر والاسود زي ما بنتابع اللون. الفولت بتاعه من 220 ل 240 فولت، ودي الكهرباء اللي في مصر بتاعتنا، ما تجيبش اي جهاز غير بالكهرباء دي. الوات بتاعه 1500 واط. الهرتز بتاعه من 50 هرتز ل 60 هرتز. هنا بيقول لي استشوار للشعر او مجفف شعر محترف وموتور عمره طويل. هنا بيقول الموتور موتور ذو عمر طويل وذو قوة دورانية هائلة. وهنا بيبين لي السرعات دي هنشرحها لما نفتح الجهاز. وده بيقول لي فلتر قابل للإزالة لتنظيف المروحة من الداخل، برضو هنشوفه لما نفتح العبوة. دي كلها البيانات، ما تتخدعش في اسم الموديل تورنيدو 3800. ده 3800 ده اسمه، مش واط، مش 3800 واط يا جماعة. في ناس بتخدع في البيع ويقول لك 3800 واط، لا هو 1500 واط زي ما مذكور هنا الواط بتاعه يا جماعة. نتوكل على الله ونفتح عبوة البيع. بسم الله الرحمن الرحيم. نفتح عبوة البيع. الورقة دي هي ورقة الضمان، حتى بيقول لك قصها، وهنا بيقول لك تاريخ الشراء وكده، فلازم تحتفظ بالقطعة دي عشان لا قدر الله لو الاستشوار جراله حاجة الصيانة بتاعته من خلال القطعة دي او دي الضمان بتاعه، ولان ما بعترفش باي ضمان على اجهزة الحلاقة يعني. ولما فتحنا عبوة البيع ده الاستشوار الجميل بتاعنا بيجي كده في الكيسة دي يا جماعة، ومعانا القطعتين بتوع توزيع الهواء. بيجي معاه قطعتين، قطعة كبيرة وقطعة صغيرة، دي للشعر الطويل دي للشعر الصغير شوية. وده المفاجأة اللي معانا النهاردة، تورنيدو 3800، حاجة ما شاء الله. لا الشكل بتاعه أنيق، حاجة قيمة جدا، خامات فاخرة. ده طبعا بلاستيك فاخر مش معدن، بلاستيك فاخر، اللونين الأسود والأحمر طبعا زي ما قلنا. وده الفلتر بتاعه قابل للإزالة أهو علشان أنضف. شايفين المروحة الداخلية؟ انضف ده لان ده طبعا لما بشغل الاستشوار يا جماعه المروحه بتشد بقى ايه، ممكن يدخل هنا اتربه بتاع حاجه زي كده. انا بنضفها وتركيبها سهل جدا. التركيب هنا بروز وهنا منيم، ببيت كل حاجه في مكانها والف. خلاص انا كده ركبت، كده في الكيت، كده ركبت خلاص، كده في الكيت ركبتها خلاص. الكابل بتاع الاستشوار كابل طويل ذو خامات فاخرة حتى مدقوق عليه. البيانات فيشة قوية، الفيش هنا ثنائي. البيانات اللي مكتوبة عليه هنا بيقول لي ميد ان تشاينا، 1500 واط و220 ل 240 فولت، والهرتز بتاعه من 50 ل 60 هرتز. تقريبا الاستشوار ده اول ما كان بينزل وانا عارف ان هو صيني كان بيكتبوا عليه ميد ان كوريا، بس كنت بقول للناس ان هو صيني برضو يا جماعه. ده السخان بتاعه. هنشغل الاستشوار ان شاء الله ونسمع صوته. حاجه جميله. درجة حرارة الاستشوار كويسة جدا. درجة حرارة هي مش قاسية قوي ولا ضعيفة، هو بيتمتع بدرجتين للحرارة ومستويين للسرعة. مستويين للسرعة. ده البارد بتاعه من الأسود ده درجة 2 تمام. وأشغل درجتين اللي هم أقصى حاجة فيها اهو. أشغل درجة الحرارة درجة
2. درجة حرارته معقولة، هي مش قاسية قوي ولا ضعيفة قوي، حاجة ما شاء الله كفاءة. ايه فايدة الزرار ده او المفتاح ده؟ المفتاح ده وانا مشغل الاستشوار بضغط عليه لو انا على الساخن يخليهولي على البارد، بمعنى ان في الكوافرات وهم بيلفوا الشعر بالفرشة انا ساعات عاوز اهدي درجة الحرارة، فمن هنا وارجع اسيبها تاني يعني ليها نظام المحترفين عارفينه. فده لو انا ضغطت عليه ودرجة الحرارة شديدة تمام بتقل. الاستشوار بامانة انصح باقتنائه للمنازل، حاجة فاخرة جدا. انصح باقتنائه للكوافرات والمحلات الحلاقة، ممكن يبقى عندك عدة ايطالي او كوري او كده تقتني معاها التورنيدو الصيني ده. بصراحة هو يعني يستحق الاقتناء، يتميز بشكل جمالي، يتميز بخامات فاخرة، صيانته موجودة لا قدر الله لو عطل في حاجة. وطبعا هنا السلك بتاعه بيلف معايا، ودي حاجة يتعلق منها بالشكل ده كده يا جماعة، العليقة دي، والسلك هيلف معايا ان شاء الله وانا شغال. انصح باقتناء الاستشوار. الاستشوار سعره مناسب يا جماعة، سعر الاستشوار ده لا يتعدى 400 جنيه، هو اقل من 400 جنيه. بس انا طبعا ما اقدرش اقول لك سعره تحديدا، لان عشان اقول لك سعره الاسعار في تغيير دائم سواء بالزيادة او النقصان. فعشان تعرف سعر الاستشوار ده كلمنا على الواتس وانا اقول لك سعره الحالي كام. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله الفيديوهات اللي بعد كده تعجبكم. والى اللقاء في فيديو جديد. كان معكم حامد محسن، شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.